السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ عبد الإله المراحي. نتناول في هذا الفيديو دراسة النهايات أي لي ليميت. نديرو ليميت ديال واحد الفونكسيون كون إكس تنفير بليس أو موان لانفيني ولا زائد في واحد الرقم. غادي نخوضو دالة حدودية f de x est égal 3x au carré ناقص 4x زائد 1. مثلا هنا الدومين دو ديفينيسيون ديالها هو من موان لانفيني حتى لبليس لانفيني. غادي نحدو الليميت هنا، ليميت دو f de x quand x tend vers موان لانفيني، ونحدو الليميت de f de x quand x tend vers plus l'infini. دابا الليميت ديال f de x عندما x يؤول إلى ناقص لا نهاية هو الليميت ديال 3x au carré ناقص 4x زائد 1 عندما x يؤول إلى ناقص لا نهاية تساوي الليميت ديال 3x أو كاري عندما x يؤول إلى ناقص لا نهاية. في لا نهاية تنشدو أكبر حد اللي هو 3x أو كاري عندما x يؤول إلى ناقص لا نهاية هو زائد لا نهاية. نديرو الليميت ديال f ديال x عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية هو الليميت ديال 3x أو كاري ناقص 4x زائد 1 عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية. تاني هنا في زائد لا نهاية تنشدو أكبر حد تساوي الليميت ديال 3x أو كاري على x عندما x يؤول إلى زائد لا نهاية هو زائد لا نهاية. نديرو دالة لا جذرية f de x تساوي 3x أس 3 ناقص 4 على x أس 2 ناقص 1. هنا مجموع التعريف الدالة هنايا هو مجموع ديال x تنتمي ل R بحيث المقام يخالف الصفر. عندنا x أس 2 ناقص 1 تخالف الصفر، يعني المتطابقة الهامة رقم 3 x ناقص 1 x زائد 1 يخالف صفر، و x ناقص 1 يخالف الصفر، و x ناقص زائد 1 يخالف الصفر. هنا الدومين دو f هو r ناقص 1 و 1. دي دومين دو ديفينيسيون هو ناقص لا نهاية حتى ناقص 1. ناقص 1 ما داخلاش هنايا لحقاش x يخالف ناقص 1 درناه مفكوك من إنيون ناقص 1 ما داخل شيء حتى الواحد تا هو ما داخلش إنيون 1 ما داخلش على اليمين إلى زائد لا نهاية. قلنا الدومين دو ديفينيسيون هو من ناقص لا نهاية حتى الناقص 1 إنيون ناقص 1 حتى 1 إنيون 1 حتى زائد لا نهاية.
هنايا غادي نحدو الليميت هنا الليميت دو اف دو اكس عندما يؤول اكس الى ناقص لا نهاية، ونحدو الليميت ديال اف ديال اكس عندما اكس يؤول الى ناقص واحد. ولكن ناقص واحد ما كاينينش داخل غير الاعداد اللي على اليسار. غادي تكون اكس اصغر من ناقص واحد. هنايا نحدو الليميت الثاني هنا ديال الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى ناقص واحد، ولكن ناقص واحد ما داخلش على اليسار وداخل على اليمين. اكس اكبر من ناقص واحد. ونحدو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى واحد، ولكن واحد ما داخلش على اليمين، داخل على اليسار. افيك اكس اصغر من واحد. ونحدو تاني الليميت هنا، الليميت ديال اف دو اكس عندما يؤول اكس الى واحد، و اكس غادي تكون كبر من واحد. ونحدو تاني الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى زائد لا نهاية. غادي نحدو واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة هما الحدود ديال دومين دو ديفينيسيون. واحد جوج ثلاثة ربعة خمسة ستة. نديرو الليميت ديال دو اف دو اكس عندما اكس يؤول الى ناقص لا نهاية تساوي الليميت ديال 3 ناقص 4 على إكس أس 2 ناقص 1 عندما إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية. الليميت ديال 3 إكس أس 3 ناقص 4 إكس كاري ناقص 1 عندما إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية. قلنا في زائد لا نهاية وناقص لا نهاية تنشدو أكبر حد. نقول ليميت ديال 3 إكس أس 3 على إكس أس 2 عندما إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية. تنشدو أكبر حد في البسط وأكبر حد في المقام، هو ليميت ديال 3 إكس عندما إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية هو ناقص لا نهاية. إذن الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى ناقص لا نهاية هو ناقص لا نهاية. نديرو ليميت دو اف دو إكس كون إكس تنفير، نديرو لا نهاية بليس لا نهاية لأنهم تقريبا راهم بحال زائد لا نهاية هو الليميت ديال أكبر حد. ليميت ديال إكس كون إكس تنفير بليس لانفيني ديال 3 إكس أس 3 ناقص 4 على إكس أس 2 ناقص 1 هو الليميت ديال أكبر حد في البسط على أكبر حد في المقام عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية هو 3. هو الليميت ديال 3 إكس عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية اللي هو زائد لا نهاية. غادي نديرو ليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى ناقص 1 افيك بتكون إكس أصغر من ناقص 1. نقول ليميت
الليميت ديال 3 إكس أس 3 ناقص 4 على إكس أس 2 ناقص 1 عندما إكس يؤول إلى ناقص 1 بقيمة أصغر. إذا بلا عقدنا بناقص 1 هو غادا تجينا هادي تنديروها في الوسط، تجينا ناقص بحال ناقص 7 على 0. ولكن هذا شكل محدد. اللي بقى لينا نشوفو هو واش 0 ناقص ولا 0 زائد. لحقاش إلا كانت عندنا الليميت ديال ناقص 7 على 0 ناقص، عندنا ناقص مع ناقص هنا غادا تجينا عندما إكس يؤول إلى ناقص 1 تجي. إلا كانت غادي نشوفو إلا كانت هنا ناقص راه غادا تعطينا زائد لا نهاية. إلا كانت الليميت ديال ناقص 7 على 0 زائد غادا تعطينا ناقص، هنا غادا تعطينا ناقص لا نهاية عندما إكس يؤول إلى ناقص 1. غادي نخليو هذا وغادي نديرو جدول التغيرات باش نحددو الإشارة ديال هذا هو باش يعطينا الإشارة ديال هاد الزيرو، والزيرو ناقص والزيرو زائد. غادي نديرو جدول التغيرات. هي إكس، هنا إكس ناقص 1، هنا إكس زائد 1، هنا إكس ناقص 1، إكس زائد 1. هنا تعود تنعدم في ناقص 1 تعطينا 0. هنا تتنعدم في 1 تعطي 0. هنايا موان لانفيني وهنا بليس لانفيني. عندك هنا ناقص، هنا زائد، هنا ناقص، هنا زائد، هنا زائد. عطينا هنا زائد، هنا ناقص، هنا زائد. من هنا تنستنتجو لي ليميت. عندنا الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول الى ناقص 1 بقيمة أصغر هو قلنا موان 7 سير 0 بليس. هاي هنايا 0 بليس هي موان لانفيني، هي ناقص لا نهاية. الليميت دو اف ديال اكس عندما اكس يؤول إلى ناقص 1 بقيمة أكبر هو ناقص 7 على 0 ناقص هي زائد لا نهاية. هنا عفوا هنا راه واحد تعطيه هنا ينعدم هنا في الواحد. هذه في عندك الليميت اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى 1 بقيمة أصغر تساوي. دابا نعوضو في واحد في نقول ليميت ديال 3 إكس أس 3 ناقص 4 على إكس أس 2 ناقص 1 عندما إكس يؤول إلى 1 بقيمة أصغر. هو الليميت غادي نعوضو هنا بواحد، غادي تجينا موان زاف. هنا تنعوضو بواحد، هنا هي 3 في ناقص 3 في ناقص 1 هي لا في 1. تنعوضو بواحد هنايا 3 في 1 أس 3 هي 3 ناقص 4 هي تجينا ناقص 1 على 0. يعني بنفس عندما إكس يؤول إلى
واحد بقيمة أصغر. وبنفس الطريقة نديرو جدول التغيرات اللي هو هذا هو الليست، ومن خلاله غادي نعرفو واش كاين هنا بليس ولا ناقص. غنديرو هذه باش نبدلوها مزيان، هو ناقص واحد على زيرو. من خلال جدول التغيرات يبان لنا أن الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد بقيمة أصغر هو ناقص واحد، أعلى بقيمة أصغر هو صفر ناقص هو زائد لا نهاية. وعندنا الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى واحد بقيمة أكبر. عما تنكتبوها بحال هكا بزائد ولا بهذه الإشارة بحال هكا، نكتبوها بحال هكا ولا بحال هكا. هذه تا كاع عما تنكتبوها بهيك ولا نديرو هنا ناقص بحال هكا ولا نديرو هنا ناقص بحال هكا. تنديرو وحدة فيهم تساوي الليميت ديال ناقص واحد على صفر زائد. وهذه ما تنديروش، تنديرو ديريكتومون، تنديرو باش تنعقدو تنديرو ديريكتومون ناقص واحد على صفر بليس هو ناقص لا نهاية. إذا عندنا هذا وهذا وديال هذه وهذا. عندنا الليميت ديال ناقص واحد، الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى ناقص واحد بقيمة أصغر تساوي ناقص 7 على صفر بليس زيرو على زيرو بليس هي موال انفيني. عندنا الليميت ديال اف ديال اكس عندما اكس يؤول إلى ناقص واحد بقيمة أكبر هو ناقص 7 على صفر ناقص هو زائد لانفيني، لحقاش ناقص هنا كاين هنا ناقص هنا زائد. والعكس هنا ولا راه بحال العكس. الليميت دو اف ديال اكس عندما يكون اكس يؤول إلى واحد بقيمة أصغر هو ناقص واحد على صفر ناقص هي صفر ناقص هنا تساوي هنايا ناقص مع ناقص هو ناقص لانفيني. هنايا الليميت ديال اف دو اكس بقيمة أكبر هو ناقص واحد هو نفس الطريقة. نشوفو دالة هذه درنا دالة لا جذرية. نشوفو دالة جذرية دابا، دالة جذرية عندنا على اف دو اكس باغ اكزومبل ايكال الراسين دو اكس كاري موان 4. الدومين دو ديفينيسيون هنا هو مجموعة الأعداد اللي تنتمي لآر بحيث خاصة تكون لنا إكس كاري ناقص 4 أكبر أو تساوي صفر، لحقاش في الجذر خاص يكون هداكشي اللي داخل أكبر أو تساوي صفر. عندنا إكس ناقص 4 أكبر أو تساوي صفر متطابقة لها مع رقم 3 إكس ناقص 2 إكس زائد 2 أكبر أو تساوي صفر. نديرو جدول التغيرات هنا، جدول التغيرات باش نعرفو الأكبر فين كاينة كبيرة. عندك هنايا إكس ناقص 2 إكس زائد 2 عندنا إكس ناقص 2 في إكس زائد 2. هنا ناقص لا نهاية هنا زائد لا نهاية. هذه تنعدم هنا ناقص لا نهاية هنا زائد لا نهاية. تنشوفو إكس فاش ينعدم، تنشوفو إكس موان دو فاش تنعدم في الدو. هنا إكس زائد 2 تتنعدم في موان دو. هذه تعطي هنا هذه تنعدم بجوج. عندك هنا موان هنا بليس هنا موان هنا بليس هنا بليس هنا بليس هنا موان هنايا بليس. دونك
الدومين دو ديفينيسيون خاص يكون لنا كبير هنا وكبير هنا وكبير هنا. وعندنا التساوي غادي تكون موان 2 و 2 غادي يكونوا داخلين في الدومين. والدومين دو ديفينيسيون هو من موان لانفيني حتى الموان 2. موان 2 داخله لحقاش عندنا ايكال يونيون 2 تاع راها داخله حتى زائد لا نهايه. دونك غادي نحدو الليميت هنا كون اكس طون فير موان لانفيني، ونحدو هنا الليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فير موان 2. ما نديروش هنا موان، ما نديروش هنا بقيمه اصغر او بقيمه اكبر، لحقاش هنا 2 راها داخله. هنايا نحدو تاني الليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فير 2. ما نديروش هنا بقيمة أكبر أو قيمة أصغر لأنه داخلة في الدومين. ونديرو الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى زائد لا نهاية. الليميت نبدأ بهذه الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى ناقص لا نهاية تساوي الليميت ديال لا فونكسيون x au carré moins 4 quand x tend vers moins l'infini. نشدو هو تاني هنايا في موان لانفيني وبليس لانفيني نسدو أكبر حد. الراسين دو إكس كاري هو أكبر حد، وعندما يؤول إكس إلى زائد لا نهاية هو زائد لا نهاية. عندنا الليميت ديال اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى زائد لا نهاية تساوي الليميت ديال إكس بليس لانفيني ديال الراسين ديال إكس كاري موان 4. تاني هنا تنشدو أكبر حد هو الراسين ديال إكس كاري هو بليس لانفيني. نديرو دابا درنا هذا ودرنا هذا بقى لنا هذا وهذا. عندنا الليميت اف دو إكس عندما إكس يؤول إلى ناقص 1 إلى ناقص 2. ما نديروش بقيمة أكبر أو قيمة أصغر لأنه داخل تساوي الليميت ديال إكس عندما يؤول إلى ناقص 2 ديال لا فونكسيون إكس كاري موان 4 اللي هو تنعوضو ديريكتومون تتعطينا هنا موان 2 أو كاري هي 4 موان 4 إيكال 0. الليميت de f de x quand x tend vers 2 égale limite de la fonction x au carré à moins 4 x tend vers 2 est égal, on remplace 2 au carré égale 4 moins 4 égale 0, racine de 0 ou 0. غادي نشدو دابا دالة دالة لوغاريتمية على f de x est égal 2 log ديال par exemple x plus 2. عندنا الدومين دو ديفينيسيون ديال الدالة لوغاريتمية هو x appartenant à R tel que x plus 2 خاصها تكون supérieur strictement à 0. ما كاينش ايكال هنا لحقاش اللوغ ما تيكونش اللوغ ما فيش 0 كاع. عندنا x plus 2 supérieur à 0 يعني x supérieur à moins 2. الدومين دو ديفينيسيون هو مجموعة الأعداد اللي أكبر أو تساوي أكبر قطعا من ناقص 2 هو 2 حتى زائد لا نهاية. غادي نحدو الدومين هنا، نحدو الليميت هنا ونحدو الليميت هنا. الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول إلى ناقص لا نهاية إلى ناقص إلى ناقص 2، والليميت دو اف ديال اكس عندما اكس يؤول إلى زائد لا نهاية.
هنايا الليميت ديال اف دو اكس هنايا تاني راه عندنا موان دو ناقص 2 ما داخلاش في المجال، غادي نديرو 2 بليس بقيمة أكبر، نديرو بقيمة أكبر. ولا نديرو هاد العلامة ديال بقيمة أكبر هي بحال نديرو وحدة فيه ليميت دو اف دو اكس كون اكس تنفير موان 2 بقيمة أكبر، هو ليميت ديال جوج اللوغ ديال اكس زائد 2 عندما اكس يؤول إلى ناقص 2 بقيمة أكبر، اللي هو غادي نعوضو هو موان 2 بليس 2 هو زيرو بقيمة أكبر، هو زيرو بليس زيرو بليس اللوغ دو زيرو بليس هو موان لانفيني. باش نعرفو هنا دو بليس، باش نعرفو زيرو بليس تيجي غادي نديرو ليها جدول التغيرات ديالها اللي هي غادا موان 2 هنا تعطي زيرو، من هنا لهنا موان وهنا بليس، هي موان 2 بقيمة أكبر حاجة بوزيتيف تعطي زيرو، هنا تدعو لك زيرو بليس، تدعو لك هنا تدعو لك زيرو بليس، واللوغ ديال زيرو بليس هو موان لانفيني، هو موان لانفيني. غادي نديرو دالة أسية f de x est égal par exemple 4e 3x plus 1. هنا الدومين دو ديفينيسيون في هذه الحالة هو مجموعة ديال x اللي تنتمي ل R، بحيث 3x زائد 1 تنتمي ل R. هنا تلاحظوا بأن كيفما كان العدد راه x تنتمي ل R، هي الدومين دو ديفينيسيون هو R، هو من موان لانفيني زائد لانفيني. غادي نحدو الليميت هنا تاني، الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول الى ناقص لا نهاية، والليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى زائد لا نهاية. عندنا قلنا غادي نحدو الليميت دو اف دو اكس عندما اكس يؤول الى ناقص لا نهاية، والليميت دو اف دي اكس عندما اكس يؤول الى زائد لا نهاية. الليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى ناقص لا نهاية تساوي الليميت ديال لا فونكسيون اللي هي 4 3 اكس بليس 1 عندما اكس يؤول الى ناقص لا نهاية. دابا تنعوضو اكس ناقص لا نهاية، عاد تنشوفو ان غادا تعود لينا تطوندي فير هنا 3 اكس موان زه تعود لينا بحال موان لا نهاية، تعود لينا الأس نيجاتيف، تعود لينا الأس سالب، وهذه هي هذه تتعود لينا هي 1 على أس لانفيني، وهذه هي تطون فير زيرو، هي هنايا غادا تعود لينا زيرو. عندنا ليميت ديال اف دو اكس عندما اكس يؤول الى زائد لا نهاية تساوي الليميت ديال 4 3 اكس زائد 1 عندما اكس يؤول الى زائد لا نهاية. تنعوضو هنايا تتعود لينا تاني نفس الشيء، تتعود لينا كل هذه تطوندي فير بليس لانفيني،
وهذه بليس لانفيني هي بليس لانفيني، هي تساوي زائد لا نهاية. وتن نبين لكم الكورب ديال لاكورب ديال لوغ دو اكس وديال الاكسبونونسيال ديال اكس، ديال لوغ دو اكس هي كيفاية ديال هذا هو اللوغ سي ديال لوغ دو اكس اللي تيتصاني لا في لوغ دو ان، هنا تيجوز في الان. هذا هو اللوغ دو اكس والاكسبونونسيال دو اكس تا هو تيدوز من هنا العكس ديالو. هذا هو الاكسبونونسيال ديال اكس. عندنا او موال او بويسونس موال لانفيني هي موال لانفيني، و او بويسونس بليس لانفيني هي بليس لانفيني. عندنا هنايا زيرو هنا لحقاش او دو زيرو إيكال ان، او دو زيرو إيكال ان، واللوغ دو ان هو زيرو، لوغ دو ان هو زيرو، لوغ دو ان إيكال زيرو، و او دو زيرو هو ان، و او بويسونس بليس لانفيني هي بليس لانفيني، واللوغ ديال زيرو بليس اللوغ ديال زيرو بليس اللوغ دو زيرو بليس هو موال لانفيني، واللوغ ديال بليس لانفيني راه هو بليس لانفيني. وفي الأخير نود أن نشكركم على المتابعة، ونتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو، ونتمنى منكم الضغط على الزر والاشتراك واللايك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.